نحاول نحدثكم على الدفاع والامن. وقت اللي خديت وقت اللي عطاوني المداخله هذه باسكو سا ايتي ديكريتي شفت قلت علاش نتحدث عن الامن ولكن ما قلتش بالتفصيل المسوده، وقلت باش يكون كان على الطريقه اللي كان موجود بها في دستور 59. كانت عندنا حتى بند وحتى فصل فيما يخص الامن، وكان عندنا بعض الفصول يهموا الجيش الوطني بصفه عامه، وهما الفصل 15 34 و 55 ثلاثه فصول وكلهم بطريقه عامه موجودين. دونك شنو اللي تبدل زعما في الدستور الجديد، لكن ما خديتش بعين الاعتبار اللي صار في ديسمبر جانفي 2011. اتصور على كل حال اللي قعدت في الذاكره نتاع التوانسه الكل واللي خرجت من الحدود التونسيه كانت عاده تصور فيها اما عون من الامن الوطني او من الجيش الوطني. ويظهر لي المؤسسين اللي ماهمش عايشين منعزلين على المجتمع التونسي هالتصاور هذوما خلات عندهم اثر كبير، وخذاو قرار باش يكون اكثر بنود في الدستور مخصصه للامن وللجيش الوطني. وبهذه الطريقه نكونوا في المشروع الحالي او مسوده المشروع الحالي نقلنا من عدد ضئيل من البنود الى في الجيش فيما يخص الجيش الوطني من 3 إلى 8، وفيما يخص الامن من انعدام فصول الى 4. بيان سور فما بعض البنود تتحدث على الهيئتين في نفس الوقت، ويكون دونك عندنا 9 فصول نحاول من قراءتهم نعطيو فكره على شنو هي النيه اللي تاع المؤسسين فيما يخص الجيش الوطني والامن الوطني. يظل نجم نجمع المعلومات والمقترحات، تكون ديما فما مقترحات تدخل حاول حاجات تهم الشكل وحاجات تهم الاصل فيما يخص الامور اللي تهم او الامور الشكليه. اول الامور الشكليه اللي نجموا نقدموها هي وقت نقراو مسوده مشروع الدستور. اول حاجه تجلب الانتباه هي التكرار، دوبل امبلوا. دوبل امبلوا على ليميت نورمال، لانه التنظيم تاع صياغه الدستور وقت نرجعوا للنظام الداخلي النص المنظم للسلطات نلقاو انه العمليه هذه في صياغه الدستور لم تسبق بعمليه تنسيقيه مسبقه بين اللجان. كل لجنه مشات تخدم على روحها وحدها. دونك طبيعي انه اللجنه نتاع التوطئه والمبادئ العامه والحريات باش يكون عندها تصور وتقول الجيش والامن امور تهم الفصول اللي عندها وباش تكرس ذلك في بعض البنود. ومن جهه اخرى اللجنه المختصه بالنظام السياسي باش تقول الجيش والامن ما ينجمش ما نتحدثش عليهم ما نخصصلهمش بعض البنود. وبهذه الطريقه باش نكونوا عندنا تكرار في عديد من الفصول. حاولت نعمل جدول يحاول ياخذ بعين الاعتبار هذا التكرار. نجد فيما يخص الحياد النوتراليتي فصلين ديما تلقاهم فصل جاي من البدايه نتاع الدستور وفصل اخر جاي من الباب اللي يهم النظام السياسي والسلطه التنفيذيه. بوغ الخدمه العسكريه نفس الشيء. وفيما يخص الامن الوطني 3 فصول تهم الحياد موجوده في هذا المشروع. يظهر لي هذايا لجنه الصياغه تنجم تتجاوزوا بطريقه سريعه ما فيها حتى شيء. ويكون المشروع عندما يتقدم للمجلس خالي من هذه التكرار او من هذا التكرار. الحاجه الثانيه اللي تنجموا يلوم عليه بعض الناس واساتذه يقولوا لي كيف تحطها في الامور الشكليه هي اللي تخص الحاجه الثانيه هي انه فما بعض الفصول ماهيش بقعتها.
جملة ما حقاش ردت في هذا الإطار. نتحدث في هذايا حول القسم الثالث اللي نلقاوه في هذه المسودة في باب نتاع السلطة التنفيذية، اللي هو القسم المتعلق بالدفاع والأمن. نلقاو باب يقول الباب المخصص للسلطة التنفيذية، نلقاو القسم الأول رئيس الجمهورية، القسم الثاني الحكومة، والقسم الثالث الدفاع والأمن. وأنا وقت اللي قريتها حيتقرب لي شعري فرق شعري عندي وقف فوق راسي، على خاطر يظهر لي ريفلكس نورمال وقت اللي تلقى تعداد لمكونات، خاطر هذا مكونات، نحن في مكونات السلطة التنفيذية، وتخصص قسم ثالث للدفاع والأمن، ولا عنده مكون من مكونات السلطة التنفيذية وعنده نفس القيمة كرئيس الجمهورية والحكومة. والله ما نعرف. نقلوها على مصر. Il y a de meilleurs exemples. كل حاجة يظهر لي فيها إمكانية في إعادة النظر، وهالفصول هذوما من 95 حتى 99 يظهر لي بريميرمون لازم نحاولوا فما نصغروا فيهم، فما برشا حاجات يظهر لي زايدة تقنية ما عندهاش فايدة باش تكون الدستور، ومن الجهة الأخرى يظهر لي رجاحها للتوطئة أو المبادئ العامة أو الحريات. كان على كل حال في هذا الإطار يظهر لي ما فماش فايدة باش نخصصوا قسم خاص للأمن والدفاع. هذوما فيما يخص المشاكل وهو الأمور الشكلية. تعدول الأصل و 3 دقائق je vais être rapide, je vais soulever les problèmes. Donc على المستوى فما أولا الخدمة الوطنية، donc le service militaire. عندنا فصل مخصص لذلك، فصلين، ل 12 وال Bien, alors نفس الصياغه للفصل 12 و 98 نلقاو نفس النص، الخدمه الوطنيه وجوبيه على المواطنين حسب الصيغ والشروط التي يضبطها القانون. ما عندي حتى شيء ضد هذاك، لكن في دوله اللي تباهات في العالم الكل بالباريتي وبمركز المراه والمساواه والتجاره، يظهر لي مانيش فاهم علاش ما خممناش نحطوا المواطنين والمواطنات. رأيي الخاص هي مساواة، لكن كان تصبحوا خاطر سافرت شوكون بور سيرتان، لكن كان تصبحوا en tout cas باش ندرس في l'école supérieure de guerre وعندي dégradés aussi bien de sexe féminin que de sexe masculin. Donc pourquoi ils sont gradés des deux sexes et pourquoi les soldats pour le passage du service militaire ne peuvent pas l'être. ولكل حال نجموا ناخذوا المثال نتاع البرتغال، encore une fois, je suis pas un amoureux du Portugal, mais il faut les placer sur un même pied d'égalité et dire qu'il y a une obligation et qu'à défaut de pouvoir avoir un service militaire pour les femmes aussi, qu'elles fassent un service civil. Voilà. Donc c'est une question qui se pose en cela. Bien. Le deuxième point, très rapidement, عندنا فصل يتحدث على الدعم في إطار قانون الطوارئ اللي هو الفصل 10 اللي يقول الجيش الوطني مؤسسة جمهورية والتفاعلات السياسية اتسيتيرا وفي الآخر ويدعم الجيش الوطني السلطات المدنية وفق ما يضبطه قانون الطوارئ. يعني أن الجيش ما يتدخل كان في إطار قانون الطوارئ، وقت اللي جماعة البلدية يعقربوا علينا ما يحبوش يهزوا الكفايات، يا أخي الجيش ما يتدخلش، هو يتدخل كيف فهم؟ إيش كان؟ لا الفيضانات نجم نعمل ديكلاراسيون ديتا افكتيفمون، لكن جو فو دير كو الجيش نجم يتدخل في حالة كبيرة. دونك الكلمة هذه تظهر لي نخليو الفصل أكثر عمومية ونحيو هذا التنصيص هذاك. التمتع بالحقوق الدستورية. Un autre problème
اللي peut-être très rapide اللي يهم تمتع العسكريون بالحقوق الدستورية إلا فيما يخص الحقوق السياسية والنقابية وقت تكون تمس بالحياد. بعد جانفي 2011 كنت من الناس اللي يقولوا pourquoi pas un droit de vote pour les soldats. Et je me suis rendu compte après que c'était les militaires qui ne voulaient pas en entendre parler. ومرة un général m'avait dit عايش ودي خلينا رايدين. وقت اللي خممت effectivement عنده حق. لكن je veux poser une seule question. حاولناش تاخذوا رأي الجيش في هذه المسألة. Pourquoi ne pas organiser une consultation au sein de l'armée pour savoir est-ce qu'on est pour ou contre? C'est une proposition. الحاجة الأخيرة النقطة الأخيرة هي اللي سميتها أنا قضية الميليشيات. Je vais passer très rapidement dessus لأنه برشا شيء تكتب فيما يخص المسألة نتاع الميليشيات. هذا الفصل 95 يسمح أو لا بتكوين ميليشيات. الفصل هذايا يقول في الصيغة نتاعو ما يأتي يقول لا يجوز إنشاء تنظيمات أو أجهزة مسلحة غير منضوية تحت الجيش الوطني أو الأمن الوطني à mon avis نقطة. لكن يكمل المؤسس يقول إلا بمقتضى القانون. وإفكتيفمون وقت نحاولوا نعملوا interprétation juridique pure sans savoir est-ce qu'il y a une bonne foi derrière ou pas. هذا يعني أنه بقانون يمكن لنا إنشاء مؤسسات مسلحة خارجة عن الأمن وعلى الجيش. يجاوبونا أعضاء في الحكومة وسي حبيب خضر داير اللي كان اليوم صباح هنا والخسارة مش موجود. حبيت نقول هذا هو موجود. يقول ما نكفيش نصلحوا الديوان. بريميرمون ديوان مسلحة خارج من توا ومش حاجة جديدة. ولكن أنا نقول له حاجة برك. هذوما مانيش نسلحوا في سلك كامل. الديوانة ولا لي غارد فورستيي ولا لي غارد تاع لا بيش إتسيتيرا. هذوما tout simplement ce sont des personnes qui par de leur fonction une catégorie من الكور هذايا a besoin d'être armée. Et donc qu'est-ce qu'il y a dans cette situation-là? Ben voilà, je vous ai ramené l'exemple, il existe dans les textes. Et depuis les années 70, tout simplement ترخيص في مسك سلاح للأشخاص اللي عندهم qui peuvent subir des dangers. وهذا تشوفوا مثلا فيما يخص حراسة الصيد البحري وزير الفلاحة وزير الداخلية يقول بإمكانية الوزير إعطاء ترخيص لبعض الأعوان في مسك السلاح. On fera la même chose pour les agents de la douane qui sont sur les frontières, tout simplement. لكن ما نجموش نحلوا الباب لتكوين ميليشيات effectivement لأن هذا الفصل 95 ما في حتى شيء يسمح به.